في صحفي اسمه ماهر يونس، اسمع شي حكي هسه، بس هو اتوقع هو هذا الشاب اللي معه مو هو ماهر. يعني ماشيين على طريق الحسكه، وصحراء من هون وصحراء من هون. هاد اشو جاي مسكنك هون؟ هاد الزلمه متقاتل مع حدا، عليك مصاري، خير. طيب شلون بتأمن المي الكهرباء يا رجل؟ قال الجنة من دون ناس ما بتنداس، فما بالك الأرض. والله يا فندي هذا اللي ساكن بالصحراء هذا يزرع حتى انت تاكل خبز، خبزك اللي تاكله من تحت ايد هذا الفلاح، ولباسك اللي لابسه هذا من هالارض هذه لما كانت تزرع قطن الحسكة. هذا ساكن بالصحراء حتى يربي غنم ويربي بقر وتاكل انت جبن ولبن ولحم. هذا محول حياته وحياة اولاده كلها كفاح وجهاد مشان يزرع ويبعث لك قمح، يزرع ويبعث لك قطن، يزرع ويبعث لك. انت من اخر الدنيا تتهكم على اهل الحسكة. وين يعيش يعني؟ وين يعيش؟ يروح يسكن بجنبك يعني؟ يسكن يجاورك ولا يصير صحفي مثلك؟ هذول الناس هم نتاج قائدك حافظ الأسد الله لا يرحمه، اللي كان يبعث للحسكة استاذية الساحل. أنا من الناس اللي درسونا استاذية الساحل. من تجي على المدرسة يعطونا الطابة نظل نلعب نص الصبح للظهر، وآخر شيء تشيل شنطتك وتروح على البيت. ممكن هي ذاك من ذاك اللي يجي عنده شوية ضمير ويدرس الطلاب. هاي كانت فكرة حافظ الأسد. أهل الحسكة يتخرجون فلاحين ورعاة أغنام حتى يغطون احتياجات سوريا من هالأمور هاي القمح اللي كان ياخذه حافظ الأسد بدل ما يبيعه ويرجعوا للشعب ثروات، كان يكتسب الأرض لبين ما يخرب يفسد ويبيعوا علف. هاي نتاج الفكرة، فكر القائد اللي أدى أنه أهل الحسكة صار واحد مثلك يجي يتهكم عليهم ويتفلسف عليهم. إيه؟ بس رغم هالشي ورغم هالتحديات ورغم الفقر اللي عايشينه أهل الحسكة، أثمرت أهل الحسكة دكاترة وعلماء ووصل صيتهم لأوروبا. كثير منهم درسوا بأوروبا وأعطتهم أوروبا آلاف الدولارات رواتب شهرية، بس أبقى وما رضي إلا يجي يخدم بلده. هذول أهل الحسكة اللي جات تتهكم عليهم أنت يا أفندي.